الاب والابن والروح القدس اله واحد امين. هنبتدي بنعمه ربنا الموضوع الثاني في موضوعات اللاهوت العقيدي. المره اللي فاتت اتكلمنا عن لماذا ندرس اللاهوت او العقيده، وعرفنا ان مفيش حياه روحيه مستقيمه الا لما تبنى على عقيده سليمه وعقيده مستقيمه وايمان سليم. وعرفنا ان احنا بندرس اللاهوت والعقيده عشان نعمق معرفتنا بالهنا اللي بنحبه، ودراسة العقيدة تقود للحياة الروحية الحلوة مش للتعصب. المحبة هي الأساس. إحنا مش بندين أشخاص لكن بنقاوم أفكار وبدع، والمحبة محفوظة للكل طبعا قبل أي حاجة. اتكلمنا المرة اللي فاتت بنعمة ربنا عن عقيدة التثليث والتوحيد، وعرفنا أن الكتاب المقدس تكلم عن عقيدة التوحيد أو أن إحنا بنعبد إله واحد، وشفنا أمثلة لكده في العهدين القديم والجديد. واتكلمنا عن التثليث او الثالوث، وشفنا برضو امثله في العهد القديم وفي العهد الجديد. اتكلمنا عن يعني ايه في 3 اقانيم، وازاي الثالوث القدوس هو اله واحد. وعرفنا الفرق بين الصفات او الخواص الجوهريه والصفات او الخواص الاقنوميه. وفهمنا طبيعه المحبه اللي في الثالوث اللي بين ال3 اقانيم. وختمنا الكلام ب احنا هنستفيد ايه من دراسه عقيده الثالوث. هنتكلم النهارده بنعمه ربنا عن عقيده مهمه في كنيستنا، وهي اسمها عقيده طبيعه المسيح. ايمان كنيستنا في طبيعه السيد المسيح له كل المجد. موضوع طبيعه المسيح موضوع مهم، وكان سبب اول انقسام يحصل في الكنيسه كان في مجمع خلقدونيا سنه 451. قبل هذا التاريخ كنا كنيسه واحده، مفيش أي طوائف، مفيش أي انقسامات. الإيمان واحد في العالم كله، المسيحية واحدة في العالم كله، مفيش أي انقسامات. من أول سنة 451 في مجمع خلقدونيا حدث خلاف حوالين الإيمان في طبيعة المسيح له كل المجد. في مجمع خلقدونيا قالوا إن المسيح له طبيعتين، طبيعة ناسوتية وطبيعة إلهية، وفي انفصال. احنا عقيدة كنيستنا ان السيد المسيح هو الكلمة المتجسد، هو كلمة الله المتجسد، هو طبيعة واحدة، لكن هذه الطبيعة الواحدة من طبيعتين: لاهوت كامل او طبيعة لاهوتية كاملة، وناسوت كامل او طبيعة بشرية كاملة. ولاهوت المسيح وناسوته متحدين بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير، اتحاد طبيعي وجوهري واقنومي، اتحاد روحي تعجز الكلمات عن وصفه. طبيعة المسيح دي اللي بنسميه الوحيد الجنس، المونوجانيس، طبيعة وحيدة وفريدة، إله كامل وفي نفس الوقت إنسان كامل، بس هم مش طبيعتين، هم طبيعة واحدة متجسدة لله الكلمة، زي ما علمنا القديس أثناسيوس الرسولي والقديس البابا كرولوس عمود الدين. واللي برضه للمعرفة يعني النهاردة عشية عيد البابا كرولوس عمود الدين، بكرة نعيشنا نحتفل بتذكار نياحته. اتحاد الطبيعة اللاهوتية واتحاد الطبيعة الناسوتية كونوا طبيعة واحدة، طبيعة المسيح الكلمة المتجسد. والاتحاد ده يفوق العقل، عشان كده معلمنا بولس الرسول قال كده: عظيم هو سر التقوى. سر، حاجة سرائرية عقلنا البشري يعجز عن إدراكها، لأن في التجسد حصل الاتحاد ما بين الطبيعة الإلهية وما بين الطبيعة الناسوتية. ناخد كده حاجة كمان. تعبير طبيعة واحدة متجسدة لله الكلمة، ده التعبير اللي استخدمه البابا أثناسيوس الرسولي والبابا كرولوس عمود الدين. الاتحاد ده اتحاد دائم لا ينفصل. الاتحاد ده حصل في لحظة التجسد الإلهي، لحظة البشارة بالحبل الإلهي، حصل الاتحاد ما بين الطبيعة اللاهوتية وما بين الطبيعة البشرية أو الطبيعة الناسوتية. مفيش طبيعتين من بعد الاتحاد، يعني من بعد الاتحاد ما بنتكلمش أبدا على طبيعتين، لكن بنتكلم على طبيعة واحدة، وهذه الطبيعة الواحدة من طبيعتين. في القداس الإلهي بنقول كده أن لاهوته لم يفارق ناسوته لحظة واحدة ولا طرفة عين. لاهوته اللي هي الطبيعة اللاهوتية اتحدت بالطبيعة الناسوتية اللي هو الجسد اللي أخذه المسيح إلهنا من الروح، من العذراء مريم بالروح القدس. الروح القدس طهر أحشاء العذراء وطهر المستودع بتاعها، الرحم بتاعها، عشان القدوس المولود منها لا يرث
الفساد بتاع الطبيعه ولا الخطيه الاصليه اللي هي خطيه ابونا ادم وامنا حواء، وكون من دمها من النسوت بتاعها الجسد اللي هو جسد ابن الله الكلمه المتجسد. وهو دي اللحظه اللي تم فيها الاتحاد بين الطبيعه اللاهوتيه اقنوم الابن المتجسد وما بين الطبيعه البشريه اللي خدها المسيح الهنا من العذراء مريم. باتحاد الطبيعه الالهيه والطبيعه البشريه داخل مستودع العذراء او داخل رحم العذراء تكونت ساعتها الطبيعه الواحده المتجسده لله الكلمه. من اول اللحظه دي، لحظه الاتحاد بين الطبيعتين، ما عدناش نتكلم على ان في طبيعتين للمسيح، لا، احنا المسيح له طبيعه واحده. شايفين الصوره اللي قدامكم دي؟ المسيح الهنا حوالين راسه هتلاقوا ايه؟ خط وخطين، خط وخطين، خط وخطين. حد عارف ليه؟ ممكن حد يجاوب لو في تحبوا. اللي هو الناسوت واللاهوت. الخطين دول اللي هم الطبيعتين، والخط الواحد اللي هو الطبيعه الواحده. الكنيسه عايزه تعلمنا من خلال الايقونات ان الطبيعتين دول اصبحوا طبيعه واحده، او الطبيعه الواحده بتاعه المسيح مكونه من طبيعتين. الوحيد اللي هتلاقي في الايقونه في الهاله بتاعته خط وخطين هو السيد المسيح. مش هتلاقي اي حد تاني خط وخطين، المسيح بس. والفن القبطي بيبرز العقيده دي، بيقول ان المسيح هو طبيعه واحده من طبيعتين. المسيح ملوش طبيعتين، المسيح الهنا ليه طبيعه واحده. جينا في مجمع خلقدونيا وكنيستنا القبطيه رفضت تعبير الطبيعتين، فاحنا بقى اسمنا اصحاب الطبيعه الواحده. يعني لو حد فيكم بيقرا كتاب تاريخ كنيسه او بيقرا كتاب في اللاهوت ولقى كده بيقولوا اصحاب الطبيعه الواحده، اللي هم احنا على طول. ممكن ما يقولوش الاقباط، ممكن ما يقولوش الكنيسه الارثوذكسيه، لكن ممكن يقولوا اصحاب الطبيعه الواحده. احنا اصحاب الطبيعه الواحده، بنؤمن بطبيعه واحده متجسده لله الكلمه. القديس كيرلس الكبير علمنا ان احنا ما نتكلمش عن طبيعتين بعد الاتحاد. زي ما انا قلت لكم، الطبيعه اللاهوتيه اتحدت اقنوميا بالطبيعه البشريه، ما بنتكلمش مطلقا عن طبيعتين. كلمه طبيعتين دي كلمه معناها ان في انفصال بين الطبائع، ان ما فيش اتحاد دائم بين الطبائع، ان ما فيش طبيعه واحده متجسده لله الكلمه. طبيعه الاتحاد ان هو اتحاد بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير زي ما بنسمع في القداس، ولا استحاله يعني تحول. يعني ايه الكلام ده؟ المقصود ان الطبيعه دي طبيعه في وحده حقيقيه من غير اختلاط. يعني ايه من غير اختلاط؟ ما هم لو طبيعتين هيحصل اختلاط، لكن هم مش طبيعتين، هي طبيعه واحده من طبيعتين. مفيش اختلاط ابدا. زي مثلا القمح والشعير، لو جبت حبه قمح وحبه شعير زي اللي قدامكم دول وحطيتهم على بعض ممكن يتلخبطوا. حبه سكر وحبه شاي وقلبتهم في بعض يتلخبطوا، بيخشوا في بعض. لا، اللاهوت بيظل لاهوت والناسوت بيظل ناسوت. الطبيعه الالهيه طبيعه الهيه كامله، والطبيعه الناسوتيه طبيعه انسانيه وبشريه كامله، لها كل خواص الطبيعه البشريه. واللاهوت لاهوت كامل، لكن ما فيش بينهم اختلاط ولا امتزاج. امتزاج زي ما تحط مثلا حبه ميه على اللبن وتقلبهم، بيبقوا حاجه واحده، بيمتزجوا في بعض، بيدوبوا في بعض. لا، اللاهوت ظل لاهوت والناسوت ظل ناسوت، رغم ان هم طبيعه واحده متجسده لله الكلمه. غير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير. يعني اللاهوت لما اتحد بالناسوت ما اتغيروش، ما بقوش حاجه ثالثه خالص. لا، ما بيحصلش كده. زي مثلا المثال اللي عندكم، لو جبنا اكسجين وحطينا عليه ثاني اكسيد الكربون، ذره ثاني اكسيد الكربون وذرتين نيتروجين، او ذره كربون وذرتين اكسجين، يطلع لنا حاجه ثالثه خالص، ثاني اكسيد الكربون. ولا ايه؟ CO2 اللي هو الميه، مش كده؟ كربون واكسجين يطلع لنا، او ثاني اكسيد الكربون واكسجين يطلع لنا حاجه ثالثه خالص. لا، مفيش الكلام ده في اللاهوت والناسوت، مش بيتحدوا مع بعض فيطلعوا حاجه ثالثه. لا، ولا استحاله. يعني اللاهوت مش بيتحول لناسوت ولا الناسوت بيتحول للاهوت. يظل اللاهوت لاهوت ويظل الناسوت ناسوت، رغم ان هم طبيعه واحده في اتحاد بين الطبائع.
اديكم مثال. المثال ده قاله القديس كيرلس عمود الدين البابا كيرلس، واستخدمه ايضا البابا ديسقورس فيما بعد. مثال الحديد المحمى بالنار. لو احنا عندنا سيخ حديد وهذا السيخ اتحط في النار، فبقى في حديد وبقى في نار. الحديد ده اللي هو الطبيعه الناسوتيه، والنار ده اللي هو الطبيعه اللاهوتيه بيرمز ليه. رغم ان الحديد متحد بالنار الا ان هو حديد واحد، حاجه واحده، لكن الحديد بيظل حديد والنار بتظل نار. زي الفحمه او الجمره اللي في الشرب. الجمره اللي في الشرب هي فحمه، الفحمه دي بترمز للناسوت. لما بنولع فيها النار بيتحد فيها النار. هي حاجه واحده مش حاجتين، لكن هي مكونه من حاجتين. رغم ان سيخ الحديد محمى بالنار، لكن النار ما بتبقاش حديد، ولا الحديد بيبقى نار، ولا بيحصل بينهم اختلاط، ولا بيحصل امتزاج، ولا بيحصل تغيير بيطلعوا لنا حاجه ثالثه. الحديد بيظل حديد والنار بتظل نار، لكن هما حاجه واحده. هو ده اتحاد اللاهوت بالناسوت، اتحاد طبيعي جوهري اقنومي. اللاهوت يتحد بالناسوت يطلعوا لنا طبيعه واحده متجسده لله الكلمه، لكن اللاهوت يظل لاهوت وله كل خواص اللاهوت، والناسوت يظل ناسوت وله كل خواص الناسوت. زي برضو اتحاد النفس بالجسد. النفس بالجسد، والتعبير ده استخدمه برضو البابا كيرلس الاول او البابا كيرلس عمود الدين. اي انسان فينا ليه نفس وليه جسد. طب هو كم انسان؟ هو انسان واحد، بس في نفس وفي جسد. نفس الوضع. النفس ما بتتحولش لجسد، ولا الجسد بتتحول لنفس، ولا بيحصل بينهم امتزاج، ولا هم كذا حاجه. هم بيكونوا حاجه واحده اللي هي الطبيعه البشريه. لحد هنا الموضوع سهل ولا تقيل شويه؟ لا تمام يا بونا. ماشي. طيب الطبيعه الواحده في الميلاد، هل الطبيعه الواحده دي ظهرت اثناء تجسد المسيح او في ميلاده من العذراء؟ العذراء لما ولدت، هل ولدت اله فقط، ولا ولدت انسان، ولا ولدت انسان واله، ولا ولدت الله الكلمه المتجسد؟ ايه رايكم؟ العذراء ولدت ايه؟ الله الكلام المتجسد. مظبوط. ما نقدرش نقول العذراء ولدت انسان، لان لو ولدت انسان يبقى هو مش اله، يبقى الفداء مش كامل. يبقى احنا كده عملنا زي نسطور. نسطور قال ان العذراء دي ولدت المسيح او يسوع، ويسميها كده خريستوتوكوس مش ثيوتوكوس. ما رضاش يقول والدة الإله، هو بينكر عليها ان هي المولود منها هو الله، اللي هو يسوع، وبعد كده انا قال شغاله في عليه القناه اللاهوت كله المصاحبه، وده هنشوفه بعد شويه. ومستحيل نقول ان العذراء ولدت اله، لان الاله لا يولد بالمعنى البشري بتاعنا. فالعذراء ما ولدتش اله وما ولدتش انسان، وطبعا ما ولدتش اله وانسان، لكن هي ولدت الله الكلمه المتجسد. وميلاد الكلمه المتجسد ده في ايات كتير بتثبت ان العذراء ولدت انسان واله، طبيعه واحده متجسده لله الكلمه، او ولدت الاله المتجسد. الله في طبيعته هو اله، لكن اتحد بالجسد. اتحد بجسد. نشوف كده الايه اللي في لقا 1: الروح القدس يحل عليك وقوه العلي تظللك، لذلك ايضا القدوس المولود منك يدعى ابن الله. قدوس ابن يعني الله. اله ولا انسان؟ اله. طب مولود؟ انسان. يبقى هنا يدعى ابن الله. هو ابن الله اللي هو الابن، ابن الاب اللي احنا اتكلمنا عليها المره اللي فاتت، وعرفنا ان ميلاد الابن من الاب دي ابن ولاده ستية. روحيه، ولاده ازليه، ولاده بدون زرع بشر، بدون انفصال، بدون سابق زمني، ولاده مستمره، ولاده روحيه، ولاده الابن من الاب، مولود من الاب قبل كل الدهور. يبقى هنا في الايه دي القدوس وابن الله بيأكد لاهوته، المولود بيأكد ناسوته. يبقى اذا المولود من العذراء هو الكلمة المتجسد، الإله الذي صار إنسانا من أجلنا. الطبيعة الواحدة واضحة هي في ميلاد المسيح. بيقول كده: هوذا العذراء تحبل وتلد ابنا ويدعون اسمه عمانوئيل، الذي تفسيره الله معنا. هنا برضو بيأكد الطبيعة الواحدة اللي هي من طبيعتين، بيأكد اللاهوت والناسوت، لأن عمانوئيل يعني الله ومعنا، يعني متجسد مولود ليه جسد، معانا الطبيعة بالجسد. الناسوتية. برضو الآية دي بتأكد
الطبيعة الإلهية والطبيعة الناسوتية اللي هم طبيعة واحدة لله الكلمة المتجسد. العذراء لم تلد إنسانا وإلها، لكنها ولدت الإله المتجسد ربنا يسوع المسيح. احنا مش بنفصل بين لاهوته وناسوته، والقديس أثناسيوس الرسولي قال كده: ليس طبيعتين نسجد للواحدة ولا نسجد للأخرى، لكن هي طبيعة واحدة، هي الكلمة المتجسد، بنسجد له سجودا واحدا. السيد المسيح هو الابن الوحيد المولود من جوهر الآب قبل كل الدهور، وهو رغم أن هو ابن الآب المولود قبل كل الدهور هو الإله، لكن هو أيضا نفسه هو ابن الإنسان الذي صار بكرا وسط إخوة كثيرين. الابن اللوغوس حل في بطن العذراء واخذ منها الناسوت، مش زي ما بيقول نسطور ان العذراء ولدت انسان عادي والانسان ده سكن فيه الله فيما بعد. هي دي مشكله نسطور وهنتكلم عليها بعد شويه بتفاصيل ازيد من هنا. ابن الله الوحيد هو الذي نزل من السماء وتجسد. المركز الاصلي هو لاهوت، هو اصلا اله من اله، لكن في ملء الزمان تجسد من اجل فدائنا، وفي لحظة التجسد اتحدت الطبيعة الإلهية اللاهوت بتاعه بالطبيعة البشرية. لحد هنا الكلام سهل ومستساغ؟ تمام. في حاجة يا صعبة بونا. محتاجة نوضحها؟ لا تمام. مفيش حد بيرد عليا إلا نانسي بس. في حد تاني؟ بقية الناس الكلام سهل ولا نعيد حاجة؟ تمام يا بونا. طيب. تمام يا بونا. هو اللي انا فهمته ان هو اله متجسد وليس انسان متأله. طبعا إله متجسد، فالأصل إله، اللاهوت هو الأصل. الجسد ده فترة في ملء الزمان تم بها الفداء، ودور الناسوت انتهى بعد كده، بعد الفداء والصعود. الأصل هو الله تجسد، مش إنسان تأله. واصلة يا شباب؟ نكمل؟ تمام. اتفضل يا بونا كمل. السيد المسيح زي ما قلنا هو طبيعة، له طبيعة واحدة من بعد الاتحاد، وهذه الطبيعة لها كل خواص الطبيعة دي. يعني رغم أن هو المونوجينيس الوحيد الجنس، لكن الطبيعة الواحدة دي الناسوت ناسوت كامل بكل خواصه، ولاهوت كامل بكل خواصه. الناسوت لا يصير لاهوت، والكلمة لم يتحول، أو اللاهوت لم يتحول إلى ناسوت، ولا بيحصل انفصال بين اللاهوت وبين الناسوت في أي لحظة ولا طرفة عين حتى. زي ما بنقول كده في الاسمة السريانية، ودي اسمة بنصليها يوم عيد الصليب، نقول كده: انفصلت نفسه عن جسده. أي إنسان فينا لما بيموت نفسه أو روحه بتفارق جسده. يقول لك واحد روحه طلعت، روحه طلعت يعني مات. أي واحد نفسه أو روحه تفارق جسده يبقى مات. طب المسيح لما مات هل اللاهوت فارق الناسوت؟ لا، اللاهوت لم يفارق الناسوت. هو الناسوت حصل انفصال بين النفس والجسد، ده الناسوت مكون من حاجتين، النفس والجسد، لكن اللاهوت ظل متحد بالنفس وظل متحد بالجسد. عشان كده يقول لاهوته لم ينفصل قط عن نفسه ولا عن جسد. اللاهوت المتحد بالنفس ذهب إلى الجحيم وبشر الراقدين على رجاء القيامة وفتح لهم باب الفردوس. واللاهوت المتحد بالجسد حفظ القبر، حفظ الجسد في القبر من الفساد، ظل متحدا بجسد. عشان كده جسد المسيح لا يرى فسادا، قدوسك لا يرى فسادا. فاللاهوت المتحد بالنفس البشرية بتاعة المسيح ذهب إلى الجحيم وسبى سبيا وبشر الراقدين على رجاء القيامة وفتح لهم الفردوس. واللاهوت المتحد بالجسد الموضوع في القبر حفظه من الفساد. وفي اليوم الثالث بعد الموت أتت نفسه المتحدة بلاهوته واتحدت بجسده أيضا المتحد بلاهوته وحدث القيامة. وصلت الفكرة؟ يبقى لاهوت المسيح لم يفارق لاهوته لحظة واحدة ولا طرفة عين، حتى لما السيد المسيح مات بالجسد. طبعا اللاهوت لا يموت، لما بنقول قدوس الله قدوس الحي الذي لا يموت، الذي لا يموت بلاهوته، لكن بناسوته مات طبعا موت كامل زي أي إنسان. لكن لما المسيح مات لاهوته لم ينفصل قط لا عن نفسه ولا عن جسده. عشان كده المسيح قام بطبيعة ممجدة بجسد ممجد، يستطيع أن يدخل العلية والأبواب مغلقة، لأن دي طبيعة ممجدة، طبيعة واحدة متجسدة لله الكلمة.
الطبيعة الواحدة مهمة قوي عشان يبقى عقيدة الفداء والكفارة مظبوطة. ليه؟ لأن لو في لحظة اللاهوت مش متحد بالناسوت يبقى اللي فدانا مش إله كامل. في لحظة ما كانش فيها إله، إنسان بس. وطبعا ده حاشا إن إحنا نقول كده. مفيش لحظة ولا طرفة عين كان في انفصال بين اللاهوت وبين الناسوت. اتحاد اللاهوت بالناسوت أمر أساسي وجوهري للفداء، لأن الفداء يتطلب كفارة غير محدودة. يعني اللي هيفدينا ده لازم الفداء بتاعه يكون غير محدود، يكفي من أول آدم إلى أبد الآبدين. طب مين الوحيد اللي غير محدود؟ هو ربنا، هو الإله المتجسد. عشان كده كان لازم يبقى اللي فدانا هو كلمة الله المتجسد، الإله المتجسد صاحب الطبيعة الواحدة المتجسدة لله الكلمة. تبقى غفرانه غفران لخطايا غير محدودة. الحل الوحيد كان هو تجسد الله الكلمة. واحنا نعيشنا المرة الجاية هنتكلم عن التجسد والفداء بتفاصيل أكتر يعني. ولما يفدينا أو يتجسد الله الكلمة يبقى لاهوته وكفارته وفداؤه غير محدودين. لو اتكلمنا عن طبيعتين منفصلتين يبقى الطبيعة البشرية قامت لوحدها بالفداء، يبقى الفداء ما يكفيش كل البشر، لأن اللي فدانا إنسان. وطبعا ما ينفعش، لازم اللي يفدينا يكون إنسان وفي نفس الوقت يكون إله. وهنشوف ده المرة الجاية بالتفصيل، يعني مش عايز أطول في الحتة دي. عشان كده القديس بولس الرسول يقول إيه؟ لأنهم لو عرفوا لما صلبوا رب المجد. هنا الطبيعة الواحدة اللي من طبيعتين بتبان. مين اللي اتصلب، اللاهوت ولا الناسوت؟ الألم الناسوت. على الصلب. الألم كان عن الناسوت. ها الألم كان في الناسوت بس. بالظبط، الألم بتاع الصلب للناسوت، لكن اللي مم. اتصلب ده هو رب المجد، هو الله برضه. هو فهنا بيأكد أن الذي صلب هو الكلمة المتجسد، هو الله المتجسد. صلبه رب المجد. فعل الصلب وآلام الصلب وكل الحاجات دي، الألم يقع على الناسوت، اللاهوت لا يتألم، لكن اللي اتصلب هو الله المتجسد. عشان كده برضه في رسالة العبرانيين يقول لي الذي من أجله الكل وبه الكل وهو آت بأبناء كثيرين إلى المجد أن يكمل رئيس خلاصهم بالآلام. الألم ده للناسوت، لكن رئيس الخلاص أو اللي من أجله الكل وبه الكل ده الله المتجسد. فهنا برضو بيأكد أن الفداء تم بالكلمة المتجسد، الطبيعة الواحدة اللي مكونة من طبيعتين، الطبيعة الناسوتية والطبيعة اللاهوتية. ومعلمنا ايوه يا بطرس ابونا، وفي آية برضو بتقول كما انه بالانسان الواحد دخلت الخطية الى العالم كذلك بالانسان رد ايضا الانسان مرة اخرى. دي في روميا، دي بيتكلم عن الخطية الأصلية، دي في رسالة معلمنا بولس الرسول إلى أهل روميا. هنا بطرس الرسول في سفر أعمال الرسل إصحاح 3 بيقول كده إيه؟ أنكرتم، كان بيكلم اليهود ساعتها، الرسالة بتاعته أو الوعظة بتاعته لليهود، يقول أنكرتم القدوس والبار. مين القدوس والبار ده؟ هو ربنا ولا إنسان؟ الإله متجسد. الإله. الصفات دي يعني للإله. وطلبتم أن يوهب لكم رجل قاتل اللي هو بarabbas، ورئيس الحياة قتلتموه. رئيس الحياة ده الإله، قتلتموه الإله يبقى هو إنسان كان متجسد. فهنا صح. بيأكد أن المسيح تجسد، هو إله متجسد، طبيعة واحدة من طبيعتين. هتلاقوا كل آباء الكنيسة وكل آبائنا الرسل دايما بيتكلموا على الطبيعتين. يمكن هم ما بيتكلموش بصورة مباشرة، لكن كل الآيات اللي قدامنا بتبين أن طبيعة المسيح الواحدة هي من طبيعتين، الطبيعة اللاهوتية واضحة والطبيعة الناسوتية واضحة، لكن هم مش طبيعتين منفصلتين، لكن طبيعة واحدة متجسدة لله الكريم. سيد المسيح نفسه لما ظهر ليوحنا في سفر الرؤيا قال له أنا هو الأول والآخر والحي وكنت ميتا. مين الأول والآخر والحي؟ هو الله. كنت ميتا بناسوته. يقول له ها أنا حي إلى أبد الآبدين ولي مفاتيح الهوية والموت. هناخد آخر جزء، أشهر البدع اللي ظهرت في تاريخ الكنيسة اللي بتتكلم عن طبيعة المسيح، أو حصل فيها لخبطة شوية حوالين طبيعة المسيح. أول واحد لخبط شوية في طبيعة المسيح هو أريوس. طبعا أريوس ده اسم معروف، أريوس ده كان كاهن في الإسكندرية، كان شماس وبعد كده بقى كاهن، لكن كان ليه تعاليم غريبة قوي. هو أنكر لاهوت المسيح، أنكر طبيعة المسيح اللاهوتية.
وقال ان هو اقل من الاب في الجوهر وان هو مخلوق، وقال كده ان الابن ليس مساوي للاب في الجوهر والازليه. طب ايه المشكله في كده؟ المشكله ان هو بينكر الطبيعه اللاهوتيه بتاعه المسيح، وقال كده ان المسيح كائن وسيط بين الله وبين العالم، وان اللاهوت بتاعه ده لاهوت مكتسب اكتسبه فيما بعد. يبقى معنى كلامه ان كان في وقت في انفصال بين الطبيعه اللاهوتيه والطبيعه البشريه، كان انسان وبعد شويه حصل على لاهوت مكتسب، ومعنى كده ان هو اقل من الاب في الجوهر، يعني بينكر الطبيعه اللاهوتيه بتاعه المسيح. طبعا القديس اثناسيوس الرسول يرد عليه، واريوس اتحرم في مجمع نقيا سنه 325 ميلاديه. واحد تاني اسمه ابوليناريوس. ابوليناريوس ده كان اسقف في بلد اسمها اللاذقيه. اللاذقيه دي في الشام، وبرضه طلع بدعه غريبه قوي. قال ان هو بيؤمن بلاهوت المسيح لكن لا يؤمن بكمال ناسوته. بيقول كده ان لاهوت المسيح حل محل الروح الجسديه اللي هي الطبيعه البشريه يعني. وطبعا ده تعليم خاطئ، لان الفداء لازم اللي يفدينا يكون اله كامل لاهوت كامل، وفي نفس الوقت انسان كامل. الطبيعه اللاهوتيه بكل صفاتها وكل خواصها، والطبيعه الانسانيه او البشريه بكل صفاتها وكل الخواص بتاعتها. يقول كده تحمل الالام والصلب مع الجسد، يعني اللاهوت تحمل الالام والصلب مع الجسد. اللاهوت لا يتالم، واللاهوت لا يموت، واللاهوت لا يصلب، لكن الالم والصلب وقع على الطبيعه البشريه المتحده باللاهوت. فطبعا ابوليناريوس برضو اخطا ان هو انكر ناسوت المسيح. هو الطبيعه اللاهوتيه متحده بالطبيعه الناسوتيه، وكل طبيعه محتفظه بكل خواصها بدون اي نقصان او اي حاجه. واحد كمان برضو لخبط شويه في طبيعه المسيح هو نسطور. ونسطور ده كان اسقف القسطنطينيه، يعني زي بطريرك القسطنطينيه، واحنا بنسميه كده نسطور عدو ام النور. ده اكتر واحد خبط في امنا العذراء مريم، وكان زي ما قلت لكم يقول ان هي ولدت انسان، والانسان ده حل فيه اللاهوت او حلول مصاحبه، مش حلول طبيعي ولا اتحاد طبيعي. وطبعا كان يرفض ان هو يسمي العذراء ثي اوتوكوس. كلمه ثي اوتوكوس يعني والده الاله. كان يقول العذراء دي ام يسوع، خريستوتوكوس، ام يسوع او ام المسيح، لكن ما يقولش عليها والده الاله ابدا. بينكر ان المولود منها هو الله، بينكر لاهوت المسيح برضه. للاسف كان ليه تلميذ اسمه انستاسيوس، وكان كاهن، وكان برضه بينشر التعليم بتاعه نسطور دي. يقول ان اللاهوت حل على المسيح او يسوع، ده حلول المصاحبه زي القديسين كده. واحد من القديسين يقول لك ايه ده، فلان ده بقى مسكن لربنا او مسكن للروح القدس. واحنا عندنا قديسين في الكنيسه اسمهم حامل الاله، زي اغناطيوس الانطاكي، السيوفورس يعني حامل الله او حامل الاله. يبقى المسيح بقى زيه زي اي واحد عادي؟ حاشا طبعا. المسيح مش حامل الله، المسيح هو الله الكلمه المتجسد، طبيعه واحده متجسده لله الكلمه. نسطور كان بيفكر بطريقه بشريه شويه، يقول ان المخلوق اللي هي العذراء يعني لا يلد الخالق. طبعا بيفكر بفكر مادي وفكر بشري، زي ما قلت لكم ان التجسد سر فوق ادراك العقول. عظيم هو سر التقوى الذي ظهر في الجسد. يقول كده نسطور، يعني بيشوف ان علاقه طبيعه المسيح البشريه بالطبيعه اللاهوتيه بدات بعد ولادته من العذراء. بدأ بعد ما اتولد من العذراء. طبعا ده تعليم خاطئ، لان زي ما قلنا الطبيعه اللاهوتيه والطبيعه الناسوتيه اتحدوا امتى؟ من اول لحظه ايه؟ حل في بطنها. من اول لحظه الحبل الالهي، البشاره، من اول لما قال لها الروح القدس يحل عليك، ساعتها حصل الاتحاد ما بين الطبيعه اللاهوتيه والطبيعه البشريه. وما نتكلمش ابدا على طبيعتين من بعد الاتحاد. ونسطور قال كده صراحه، انا افصل بين الطبيعتين. ولما يفصل بين الطبيعتين يبقى المتجسد او المولود من العذراء مش اله، يبقى الفداء فداء مش كامل، وكفاره غير محدوده، وكفاره محدوده لا تكفي لغفران خطايا البشر. في واحد اسمه اوطاخي، واوطاخي ده كان رئيس دير اسمه دير ايوب في القسطنطينيه، وبرضه للاسف ده خبط شويه في الطبيعه الناسوتيه. قال ان الطبيعه البشريه ابتلعت وتلاشت وذابت في الطبيعه اللاهوتيه. احنا لسه قايلين من شويه ان ايماننا ان طبيعه المسيح الواحده ما فيش فيها اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير. ما ينفعش اقول ان اللاهوت ابتلع الناسوت. بيقول كده كانها نقطه خل
في المحيط، وبكده انكر ناسوت المسيح. لحد ما جه بقى مجمع خلقدونيا. مجمع خلقدونيا ده امتداد بقى في افكار امتداد لنسطور، وبدا مجمع خلقدونيا ينادي بالطبيعتين، ان في انفصال ما بين الطبيعتين. وكان في واحد اسمه ليو او لاون اللي هو اسقف روما او بابا روما، كان بينادي بالطبيعتين، وطلع حاجه اسمها توماس لاون. توماس لاون اللي هي رساله لاون اللي هو بابا روما يعني، بينادي بالطبيعتين. وطبعا كنيستنا القبطيه رفضت قرارات مجمع خلقدونيا، وفي هذه اللحظه حصل انقسام في الكنيسه. ده اول انقسام يحدث في الكنيسه بين الكنائس الخلقدونيه والكنائس اللا خلقدونيه. احنا طبعا الكنيسه القبطيه من الكنائس الغير خلقدونيه، احنا نرفض مجمع خلقدونيا ونرفض كل قراراته. احنا كده اتكلمنا عن طبيعه المسيح والبدع اللي ظهرت في التاريخ، طبعا باختصار شديد حوالين طبيعه السيد المسيح له كل المجد. لو عندكم سؤال او حاجه انا تحت امرك. أم النور ورئيس الملائكة الجليل ميخائيل، شفاعة القديس ماري مرقس كاروز الديار المصرية، والبطل ماري جرجس، والقديس فيلوباتير مرقوريوس، والقديس دمياء بن عذراء، بركة البابا كرولوس عمود الدين والبابا أثناسيوس وشرفيه، بركة صيام آبائنا رسل أطهار. اللهم اجعلنا مستحقين أن نصلي بالشكر أبانا الذي في السماوات، يتقدس